انت مثلا قابلتك ثغره اسمها SQL انجكشن مثلا. الثغره دي معناها حقن قواعد البيانات العلائقيه، كلمه طبعا يعني غريبه ومريبه. خليها SQL احسن. بنكتب علاقات سيكوال كامله. انا دايما بقول والله الحاجه لو اترجمت للاسف بيصعب فهمها وبتكون خرجت من سياقها اصلا. يعني الشاهد فيها يعني حتى يمكن وقت الاندلس برضو كان العجم لما كانوا بيحبوا يتعلموا العلم العربي كانوا بيتعلموا اللغه مخصوص عشان يفهموه، ما كانش بيقول لا اني ليه مخلوش بالاسباني. يعني هو منطقي اهل العلم اخترعوه بالطريقه دي فانت بتتعلمه، يعني تعلمه لحد ما تبقى قوي فيه وبعدين تعمل حاجه بلغتك بقى اقوى منه. مظبوط. لو تقدر في ناس كتير عملوا، شفت شويه انشيتيفز ما شاء الله جميله في عمل لغات برمجه بالعربي او تسهيل حتى لغات البرمجه. يعني حتى يمكن بحب دايما اشكر الفريق العربي للهندسه العكسيه اسمهم كده. دول من افضل الناس ومن اقدم الناس اللي ترجموا العلم ده للعربي. طبعا يعني بقيت تسمع مصطلحات غريبه، بافر اوفر فلو بيسموها فايض المكدس وحاجات، بس بغض النظر عن المصطلحات لكن في حاجات لما تعربت من خلالهم بقت اقوى بكتير.